بالوعد. والسلام عليكم خوتي و les amis، كي دايرين غاية؟ ما تنخلعوش، انا نبريبارو كليب زربوعي maître du monde، نسيت ال titre سامحوني، زربوعي maître du monde وحاكمه بال télécommande. وضيفتنا لليوم الفنانة نعيمه عبابسه في قعدة مع قاعدة، واه قاعدة مع النجوم. بصح كي جاي عند الزربوعي غادي نزربعك اليوم نعيمه مع النجوم. ششرا زربعوا. مساء الخير مشاهدينا ومرحبا بكم في عدد جديد من قعدة مع النجوم. كما تعودتوا الجيل الذهبي قابل الشباب الصاعدين، واليوم الفنانة والسلطان الطرب الجزائري نعيمة عبابسة. مرحبا بك في قعدة مع النجوم. مساء الخير عليكم لكل المشاهدين الكرام. والشاب زربوعي اللي طلبتوه بكثرة على les réseaux sociaux راهو معكم اليوم. شاب زربوعي مرحبا بك في قعدة مع النجوم. ومرحبا بك ريم، و dédicace الكامل الشوابين الشيرات والشباب تاعنا الجزائري، نبغيكم نموت عليكم les amis تاوعي، وان شاء الله نفوتوها غاية. ان شاء الله نفوتوا قعدة شابه. وحنبدا اول سؤال معك نعيمه، وش هي علاقتك انتيا و les réseaux sociaux؟ عندها فيسبوك نعيمه عبابسه؟ اكيد عندي une page، mais كاين beaucoup. واجوتاتني اجوتي تعقلي وين اجوتيتيني؟ وقيله إيه. قلت لك pardon اسمح لي. donc حاجة مليحة خصوصا للشباب المواهب اللي في الظل، اللي ما قدروش يلحقوا المنتجين وما قدروش يعملوا s'auto-produisent voilà. شاب زربوعي اللي لقيت هذا النجاح الكبير على les réseaux sociaux، c'est sûr انت مهتم ولا عندك شكون يهتم لك ثاني في الصفحة تاعك؟ وش عندك صفحة تواصل؟ عندي 5 صفحات، يعني chaque région ندير لها انا صفحة تاعها، زربوعي centre، زربوعي غرب، زربوعي شرق، يعني باش نقيموا المتتبعين تاعنا. انت عندك ناس اللي يردوا في الفيسبوك تاعك؟ ومين يكونوا les artistes كيما خوتنا عباسه، ايا حنايا الفنانة نعيمه عبابسه عبابسه غنية عن التعريف. واه غادي نرجعوا لهم ان شاء الله وما كانش مشكل. الفنانة نعيمه، واش رايك في الجيل الصاعد تاع الفنانين الجزائريين اللي يطلعوا؟ يعني عندنا اصوات جميلة، لازم تكون تهذيب كلمات برك، يعني باش المجتمع تاعنا والاجيال الصاعدة تتربى على الكلمة الملتزمه والكلمة المليحه. فنانتنا الكبيرة تقول لك لازم الشباب يهتموا بالكلام. est-ce que الشاب زربوعي خدا الوقت وشكون يكتب له ولا هو يكتب؟ واه يعني انا كيما اغنية الاخرى اللي ان شاء الله غادي نسمعوها هنا، عندي تيك تاك تاو. الاغنية يعني كنت في العام الاول كتبت التيك برك، يعني خديت وقتي كتبت التيك. اي العام الزاوج نشوف التيك شي يجي مع التيك الطاك، اي زدت الطاك تيك طاك. اي العام الثالث قاعد نخمم خمم خمم تيك طاك. العام الثالث درت طاو تيك طاك طاو. 3 سنين باش كتبت. واه ما تنجميش ديري تيك طاك طوك، ما تجيش، لازم تيك طاك طاو. نظن خلونا مشاهدينا اللي راكم طلبتونا بكثرة هذه الغنية تاع تيك تاك تاو والشاب زربوعي اليوم مباشرة مقعده مع النجوم. واذا الموسيقى جاهزة قولوا لنا وخلونا نسمع مع بعض الشاب زربوعي تيك تاك تاو. 1 2 1 2 test zest lest édition باديدو présente زربوعي المقلش حليم شوي كلاس حييني خويا رابح لي درودار جمال c'est bon وربيع جوج راس بزاف بزاف. تيك تاك طاو تيك تاك طاو يا ناس زربوعي وين غني تيك تاك طاو يا تيك. وهذا كان مقطع من غنية الشاب زربوعي تيك تاك تاو على أنغام الراي الجديد، ونظن أنه الفنانتنا نعيمة بابسة. هي الاغنية الوهرانيه، كاين اغنية الراي وكاين اغنية الوهرانيه اللي تاع بلاوي الهواري ويعني الخالدي وهذوك ce sont des chansons à texte immortel. انما هاد الاغاني تاع الطقطوقات هادو صح انهم يعملوا جمرة بصح ينطفاو. وطقطوقات عليا؟ لا لا لا، اسمح لي، انما يعني نقولوا انه الاغنية احنا الراي نغنوا غنى على الصح. يعني تي انا ما نكذبش عليك، انا عمري ما شفتك، عمري ما سمعت غناك. يعني انا عندي فئة من الناس اللي يسمعوني وانت عندك فئة من الشباب اللي يسمعوك. وربي خلق الجمال والعين اللي تشوفوه والصوت والودن اللي تسمعوه. انا نحترم جمهورك كما انت لازم تحترم جمهوري. وعندك جمهور؟ محتمل. سامحيني أختي محتمل لو والله. كان تسمع يماك. سامحيني. يماك راهي من الجمهور ديالي parce que الله انا معظم الجمهور ديالي نساء parce que نغني بزاف في المطار. لا، ما تسمع زربوعي برك، واه تسمع زربوعي برك، ما هو امنيني تأمني بالله. بالقدرات تاع الشباب؟ صراحة. تقدري تثقي فيه وتغني معاه؟ possible parce que السمع تغير بزاف وما وتقبلي. نقولش انه رداءه واش هو يغني، mais الرداءه a pris le dessus. نقدروا نقولوا انه التراث تاعنا سواء كان المالوف ولا الحوزي ولا الفولكلور اللي هو انت شو الصحراوي تغني مدام والله؟ والشاوي. سامحيني على السؤال، راني ما سامحيني. انا نغني الاصاله. اصاله؟ لا، ما نغنيش الاصاله، نغني الاغنية الاصيلة الجزائريه، الاغنية اللي يعني عندي اغاني اللي كتبتهم وسجلتهم من 20 سنة ومازالوا مطلوبين. راي شعبي شو؟ وهذا كان يمكن اول درس للشاب زربوعي في قعدة مع النجوم من الجيل الذهبي. اليوم لا، الفنانة لا. نعيمه بابسه بالكلام الراقي والاصيل اللي تتكلم به، وانت راك تتهجم عليها. لا، انا ما تهجمتش، انا قلت لها برك بلي احنا نربوا شبيبة وحنا كلامنا نقي، وكلامكم انتو اللي انا ما سمعتهش بصح يا مدرا كلامكم كي داير. اسمحي لي، يعني مع كل احتراماتي، moi je préfère que vous enlevez cette émission. Excuse-moi, Eh, y a pas de non, moi problème, je y a veux pas pas de que cette problème. émission لا، passe. اسمح لي شاب Je refuse que زربوعي. cette émission passe. Parce que c'est très mauvais pour ma carrière. جايبت لي un parano، اسمح لي. بارانو؟ لا، parano parano parano، يعني صراحة. شاب زربوعي بالك بلي كاطاكيتها تهضر قالت لي معاها. parano. كيفاش انت فنانة كيما نعيمه بابسه ما تعرفهاش؟ قاعد تقول ما نعرفهاش وما تعرفهاش. انا ما لا، أنا نسمعش ما يعرفني. نعرفك. شو اسمح لي. يا أخي فهمنا. نعطيك un conseil، هي نعطيك شخصياً، أنا- اسمع، نعطيك un أنا conseil. عمري ولا حبس الغنى. باش نديرو أنا ما نقدرش. la relation بين اش راه كوبو كوبو، شو manager تاعي سيد علي. manager il est fou، منين جبتي هدايا؟ تيتيكال. j'ai essayé de lui donner، انا لو كان نزيد كلمة نعطيه كف، على بالك. معليش، bon، شوفونا ونا والشاب زربوعي. اه مالك مادام، respecter روحك، respecter. لا لا، انت respecter روحك. قادرك. لا لا، parce que راك كي وليدي، انا نمدلك des conseils parce que نزيد كلمة je te donne une paire de claques carrément. Paire de claques؟ Oui, je te donne une paire de claques. اه، paire de claques، هذه كلمة كبيرة مدام. قادري روحك انا. لا لا، انا قادرناك بزاف وقيمناك عبالك بزاف. بلك حبت تلغي الحصه. لا لا، لازم خلينا تلغى نخلصوا الحصة. على خير، خلونا نكملوا على خير. قطعوها في المونتاج، هاك فوت غير انا وياك. كيفاش تفوت ما غير انت تفوتوهاش. ويانا؟ انا يهمني نجوز مع ما فنانة تفوتوهاش. كبيرة واصيله وقديره ولا نجوز انا مع والله فنان العظيم غير شمس ديروا والله هذا العظيم. comique هذا، ديروه والله العظيم، c'est pas ديروه dans un rôle de parce que vraiment انت مطيقل شوية في المخ. مادام انا نعرف غني كيفاش خير شكون ما منك. يعرفش la famille عبابسه؟ شكون ما يعرفش عبابسه؟ باش انت عبابسه تحطني ايه؟ العبابسه نعرفهم انا، عبابسه وهورنا كامل يبغوني. مالك؟ خلينا شاب زربوعي نكملوها على خير هاد l'émission. شوفي زربوعي هنا كي داير. انت راح تزربع الرداء في كل الجزائر لا. والشبيبه هادو. لا، نزربع لهم الفرحة والسرور. باش بتيك تاك توك. وتيك تاك تيو تيك تاك تاو، انا ماشي لا. ما لذيذة، هم يضحك وما يبكي. Excuse-moi, arrête-moi cette émission s'il te plaît، خليني parce que c'est راكي بالدموع. راني بالدموع parce que ضحكني ونرفاني، وانا quand je m'énerve je ris. نعيمه، خزري في هذيك la caméra، قولي لهم حكموني بالواعره. Mais c'est lui le poupon. يا عمي يا عمي يا ماما، مازال ما ضربتوش parce que نحبو. C'est comment tu t'appelles؟ شمس الدين؟ شمس واحد. يا عمري يا عمي c'est. شوفي على بالك بلي même انا ما قدرتش نعطيك بزاف parce que tellement كنتي كي يحط راسو هكذا j'allais réagir, j'allais faire un truc, mais غير نشوف بيبون هكذا parce que نموت عليه, je l'adore. الله يسترك. انا قلت ممكن شبه. الله يسترك. Mais يعطيكم الصحة. الله يسترك، الله Voilà. يسترك. حكمناك في برنامج الواعره، حكمناك بكاميرا خفيه. نرفاني à un moment donné, نرفاني, c'est vrai. غير يخزر فيا كدا بالبراءة تاعو داك. C'est un fils de famille en plus, عنده charisme, une star, c'est une star, ce garçon. الله يسترك. ما شاء الله صحة عليك. رمضانكم. رمضانكم الناس كامل. بالصحة والهنا et bravo Rim, c'est شكرا. Mais ce qu'il y a de bien, c'est qu'il y a un message dans cette émission et c'est lui qui a piégé الاخرين اللي جازوا. كاع on t'a piégé، حنا كاع on est Ils ont réagi معاه. هما رياجاو. حرام عليهم. رياجاو. دا طابلة، انا ال problème c'est que لا، même كي كنتي تنصحي فيا تقولي لي على الشباب منا كنت نسمع، نسيت تسمى اللعب تاعي قعدت نسمع. Non, c'est un très beau, يعني c'est pas une caméra cachée agressive اللي فيها الرواحن ولا فيها الضرب ولا فيها. هي عندنا اللي فيهم الرواحن حلقات واحده اخرين. خلينا ساكتين خير. شوفينا في رمضان في الوعره، ماشي كل يوم في الخيمه، on est partout، نخرجوا من السماء، من الارض، رواحن كاين. En tout cas, bravo, c'est magnifique. الله يسترك، merci beaucoup، الله يحفظك.